2011 كرايسلر فان دا يسوق بيها صاحبه وانطفت وبعد ما اشتغلت نهائيا. خلينا نشوف ايش بيها. قبل ما نشغل طبعا مثل ما دا تشوف دا تقول دوس كلتش وشغل، ندوس كلتش ونشغل. لا يابا الشاقه وياكم، وينك كلتش اوتوماتيك. بالكرايسلر من يطلع لك دوس كلتش وشغل وسيارتك اوتوماتيك معناته بيها جني، معناته مشكله بالكامبس، فقدان اتصال بين العقول. المهم نشغل مثل ما تشوف ولا طقه حتى لو تدوس بريك. نحطه على الكمبيوتر نشوف الجني وين. شوف هنا طبعا لانه السياره مبينه بيها مشكله بالكامبس، فاني حقول لك شغله، الاوتو فين ما حيشتغل. شوف نطي له اوتو ديتكت، حيظل يلود وما حياخذ الفين نمبر لانه بيها مشكله بالكامبس. هاي بكل السيارات تصير هالحاله. اما حعلمك شغله حتى تقدر تحكي ويا غير عقول موجوده ويعطوا لك النتيجه شنو عن طريق خطوط ثانيه. مثل ما تشوف الاوتو فين راح يسوي فيلد عندنا، خلينا ننتظره. طبعا المعلومات من هاي السياره الاوتو فين تجي من البي سي ام. لو البي سي ام بي مشكله ما حيعطينا الاوتو فين، فلا تدوخ نفسك قبل تجي تفحص خطوط. خل اقول لك الشغله شنو. مثل ما تشوف ما قرا عندنا الفين نمبر، فش تسوي؟ تجي على كرايسلر، روح يو اس اي، دوس كرايسلر، حخليه غصبا عنه يحكي ويا غير عقول. دوس مانوال سلكشن. ها شنو؟ تدخل عمي، هذا الجهاز صار قديم، صار له يمكن 9 سنوات. تختار السيارة يدويا، مانوال سلكشن سويها. تختار السنة 11، تختار شنو هي. احنا قاعد نشتغل على تاون ان كونتري اللي هي هاي كرافان وما ادري شنو. دوس عليها. هسه شوف شلون حيدخل على غير عقول. دوس دايجنوس اوتو سكان، حيحكي ويا غير عقول، وغير عقول حيعطونا وين المشكلة. طبعا هاي 50% تنفع عندك. شوف هسه صار عندنا كوميونيكيشن ويا الاي بي اس، اير باك، انسترومنت كلستر، تاير بريشر مونيتور، جيت واي. هذولي حيعطونا وين المشكلة، شنو الشيء اللي فصل. شوف كمثال وقف او خليه يفحصهم كلهم. هاي الشغلة مو هواية ناس يعرفوها، المانوال سلكشن تساعدك انه تدخل على غير عقول مباشرة، ما تعتمد على الاوتو فين دائما. فولتية شوية ناصية لانه واقفة هواية، لا تدير بال. باتري مالته كان تعبان بدلوه هنا بالورشة. شوف كمثال ندخل على الاي بي اس، الاي بي اس حيشتكي ويقول لنا شنو المشكلة. دوس على الكود. الاي بي اس دا يقول lost communication with ECM PCM، معناته فقد الاتصال ويا الانجن كمبيوتر. ندخل على غير عقل واذا نشوف نفس الكود ينطي، وفعلا اذا تشوف بالليست ماكو البي سي ام. ادخل كمثال ايرباج، ايرباج هم حيشتكي ويقول شنو المشكلة. هاي هنا دا يقول اكو مشكلة missing ECU network، معناته الشبكة مفقودة بالاي سي يو اللي هو الانجن كمبيوتر. هم نرجع ونقول نفس الشيء. المهم هسه عندنا فقدان اتصال ويا البي سي ام. مثل ما نشوف نقدر نطلع وندخل كنترول يونت وندخل على الباور تشين وندخل على الاي سي ام، حيطلع عندنا ما بي كوميونيكيشن. شوف هنا ماكو. هسه نطلع الدايجرام. هنا أنا طلعت المخطط. عندنا هنا الانجن كمبيوتر، وعندنا فيوزات 2 خطوط تغذية، وعندنا خط تغذية 1 اللي هو من الاجنيشن رن ستارت. عندنا جراوند وعندنا 2 كامبس. اكيد بالبداية نفحص الفيوزات. اما هسه تقول
ليش ما فحصت الفيوزات قبل ما تطلع الدايجرام؟ حقول لك شغله، اني طبعي شنو؟ اني افتهم المنظومه شلون تشتغل بعدين ابدي بالفحص، عكسك. لانه شوف، لو انت بديت بفحص الفيوزات بالبدايه لقيت الفيوزات ما بيهم شيء هذولي، ايش حتسوي؟ حترجع على المخطط. اني عكسك، اني افتهم المنظومه شلون تشتغل بعدين ابدي بالفحص. يعني لو اني هسه لقيت الفيوزات ما بيهم شيء، مفتهم المنظومه من وين تجي خطوط التغذيه، الكامبس، الجراوند، لانه سويت اني بالبدايه افتهمت المنظومه قبل ما افحص. فاني من نوع افتهم المنظومه كيف تعمل بعدين ابدي بالفحص. يعني كمثال، لو لقينا هاي الفيوزات ما بيهم شيء، اكو خط لاخ تغذيه ما يجي من الفيوز، يجي من الاجنيشن او الستارت كنترول، ما عليه فيوز مباشره. فانت لو لقيت هذول الاثنين راح تعصى حتى ترجع على المخطط. المهم نبدي هسه بفحص الفيوزات. عندنا فيوزات اثنين 33 و28، اثنينهم 10 امبير. لو ما بيهم شيء نفحص الاجنيشن او ستارت كنترول، لو ما بي شيء نفحص الجراوند، لو ما بي شيء نفحص خطوط الكان. اما نبدي بالسهل الفيوزات. نبدأ بفحص أول فيوز اللي هو الام 28 10 أمبير. الام 28 دا يشوف هنا اللي هو هذا أول واحد ام 28. يعني هذا طبعا لو تنتبه حاطين فيوز 20 والدايجرام يقول من المفروض يكون 10 أمبير. ليش حاطين 20؟ معناته كان اكو مشكلة يطق الفيوز، حطوا فيوز أعلى قيمته. المهم نفحصه. اوكي هنا تمام. الصفحة اللوخ ماكو، الفيوز طاق لسبب. شو نسوي؟ حجيب فيوز ثاني 10 امبير، لو طق يعني اكو مشكلة، اما الخط ضرب على الشاصي اما الكمبيوتر بيه مشكلة. هذا الفيوز الطاق مثل ما تشوف. نجيب واحد 10 نخليه ونشوف اذا يطق. شفت؟ طق الفيوز، معناته عندنا مشكلة، يا اما خط بيه مشكلة يا اما الكمبيوتر مودع. هسه شو نسوي؟ باوع اسهل طريقة ايش حسوي؟ افصل الفيش مال الكمبيوتر واحط فيوز. لو ما طق الفيوز معناته الكمبيوتر بيه مشكلة، لو طق الفيوز معناته الخط طاخ على الشاصي. هنا انا فصلت الكونكترات مال الكمبيوتر، حفصلهم كلهم باقي وحدة، ونخلي الفيوز ونشوف اذا يطق. اذا ما يطق معناته الكمبيوتر بيه مشكلة. هذا فيوز جديد شلته ذاك الطق، نخليه ونشوف اذا يطق. شكله ما طق الفيوز، خلنا نفحصه. هنا اكو وهنا اكو، معناته المشكله كمبيوتر، الخط ما طاح على الشاصي. نجيب له كمبيوتر ونبرمجه. جبت له كمبيوتر مستخدم وللاسف غالي. ليش غالي؟ لانه بس على موديل 11 درهم هذا. وهسه تقول ليش هيك مصدي؟ هسه اشوفك ليش. خل افتح القديم شوف وين حاطيه، مكانه وين. شوف وين خاليه. هذا التاير، هاي الدعاميه بورا الدعاميه فوق باوع. هنا خاليه هنا. يعني حتى ماكو وقايه عليه من المي، لانه هذول السيارات يجون مكشوفين من جوا، اعتقد يجون مكشوفين. انا ما شايف وحده بها كفر، بس هنا مجرد اكو لاينر اللي هو هذا مال شاملخ الواقيه البلاستيك. وهنا فوق يعني اقل رطوبه اقل مي تدخل بمي غميج، ممكن يدخل مي بالكونكترات او بالكمبيوتر نفسه. يعني بشوفك هذا مكان. المهم خلينا نبدله. هذا شديته بمكانه وهسه نفحص اذا اكو كوميونيكيشن. نشوف هسه اذا الكمبيوتر يسوي كوميونيكيشن. افتح انطي له اوتو فين. اذا طلع الفين نمبر ما حيطلع مالته لانه غيرنا الكمبيوتر من سياره ثانيه. شوف طبعا طلع هو لانه انطانا خيار كرايسلر. هذا الفين نمبر اللي طلع اخر 41335. خلينا نشوف متناسق لو لا. اكيد ما حيكون متناسق لانه قلت لكم كمبيوتر مستخدم. مثل ما تشوف هنا ينتهي 9952، معناته مختلف. خلي نبدل الفن حتى تشتغل عندنا لانه هسه ما حتشتغل عليها سكيورتي. شوف هاي النقطة مال سكيورتي، شوف ما تشتغل لانه سكيورتي. نبدل الفن على هذا الفن، ننطي له اوكي، نمشيها الخطوة وندخل على البي سي ام ندوس سبيشال فانكشن. بعد الفحص ندخل على البي سي ام مثل ما تشوف صار عندنا بي كوميونيكيشن. بعدين ندوس سبيشال فانكشن. بعدين ندوس على الفن هذا set فن.
نطيله اوكي. هنا طلع لنا الفن اللي هو مو صحيح، نطيله اوكي. وهسه نكتب الفن مال السياره مال رقم الشاصي مالتها الاصلي اللي موجود على الزجاج وعلى الباب. حكتبه وارجع لكم. هذا بعد ما كتبت الفن الاصلي نوخر هاي جوه وننطيله اوكي. يقول لك متاكد من الفن؟ نطيله يس. خلص سكسسفول. اطلع من كل شيء. شوف شو تسوي، تطلع نهائيا من كل شيء منه قبل ما تشغل السياره، لانه شوف هسه حاليا بعدها تقرا على رقم الشاصي اللي اجى من الكمبيوتر. فلو نطلع من البدايه وندوس على الاوتو فن حيطلع الفن اللي حطيناه هسه، بعدين نمسح الكودات. شوف هنا طلع الفن اللي كتبناه، ننطيله اوكي وبعدين نمسح الكودات كلها ونشغل. شوف هنا 11 كرفان وهذا الفن، نطيله يس. سوي دايجنوس، افحص الكودات كلها وامسحهم وبعدين شغل. هاي بعد ما مسحت الكودات، اما بقت بعد عندنا كودات موجوده. ليش؟ لانه اكو اعطال ثانيه مثل بلايند سبوت ب3 كودات، لانه لاغين العقول اللي موجوده بالدعاميه لانه يطب بيهم مي. عندنا التاير بي كود لانه واحد من الحساسات ما يشتغل. المهم الكمبيوتر مال الماكينه ما عليه كود، وهاي الكودات الموجوده ما حتمنعنا من التشغيل. طفي شغل. هاي شنو؟ نقرا سلفيابه عمي جماعه داج كوايسلر. شنو صدق كذب؟ التشيك انجن طلع. صاحبه قال لي كان بيها تشيك انجن من زمان، كان بيها فد كود. قال لي نشوف شنو هو، خلينا نشوف تشيك انجن شنو هو. المهم اشتغلت. هذا التشيك انجن اللي طلع الكود مالته P06DA ويقول انجن اويل بريشر كنترول سيركت. معناته اكو سولينويد مال زيت محطوط على الاويل بامب يتحكم بضغط الزيت كهربائيا. هذا السولينويد بيه مشكله والخطوط مالته بيها مشكله. 90% يكون السولينويد نفسه عاطل. اما هذا الكود قال لي صاحبه من زمان عندي موجود قبل ما تصير هاي المشكله، كان فاحصه هو بهذا الجهاز اللي يتركب على التلفون. المهم لو يريد يصلحها بالمستقبل نصورها فيديو يصلح باقي الاعطال، مثل عندنا ايرباك، عندنا حساس مال تاير، عندنا البلايند سبوت لاغين العقول من الدعاميه الخلفيه. نواعم ما علي بيهم حاليا، انا خلصت شغلي. ولا تنسون ايزي يابا الكمبيوتر مالتهم. اللي يسأل على الهايبرد اللينكن جاي الفيديو مالته. تحياتي للجميع ونشوفكم.